Salam alaikum, marhaba bikum في nouvel épisode ديال الفيسكاليتي. Donc aujourd'hui غادي نديرو l'exercice في الياس. هاد l'exercice très important parce que تقريبا شامل اللي كاينين في الياس parce que هنايا غادي نشوفو واحد الريغولاريزاسيون اللي غتخرج لنا نيجاتيف وواحده غتخرج بوزيتيف. اوسي غادي نشوفو l'exercice غادي يكون او كور ديال 2018 2019 2020 كيكونوا عندنا دي طو اللي هما مبدلين. Donc c'est parti. Les informations suivantes sont tirées des déclarations fiscales de la société Sport Plus SA, spécialisée depuis 1990 dans la commercialisation au Maroc d'articles de sport. Elle est imposée au taux normal de l'impôt sur les sociétés. Voilà, l'entreprise, elle est imposée au taux normal. يعني ديك لي طو اللي شفناهم في الفيديوهات اللي دازو. دونك ما عندهاش شي طو سبيسيال، يعني عندها الطو نورمال. فوالا في 2018 كانت عندها الكوتيزاسيون مينيمال حددوها هي 0.42 مليون درهم. عندنا لي اس دو يعني هي ليكزيجيبل شحال كان خصها تخلص، دونك 0.8 مليون درهم. او كور د ليكزيرسيس 2019 دارت واحد الشيفر دافير ديال 90 مليون درهم، والريزولتا فيسكال كانت هي 4 مليون درهم. فوالا باين غير هنايا باين بلي راه غادي نحددو لي اس دو، وباش تحدد لي اس دو خصك تحسب الكوتيزاسيون مينيمال، وباش تحسب الكوتيزاسيون مينيمال خصك تحسبها بلا باز ديال هاد الشيفر دافير، و اوسي لو طو اللي هو في 2019 شحال كان 0.75%. دونك الريزولتا فيسكال عندنا باش نحددو بها لي اس تيوريك باش نقارنوها مع الكوتيزاسيون مينيمال وتخرج لنا لي اس. في 2020 عندنا واحد الشيفر دافير ديال 80 مليون درهم، والبرودوي داكسيسوار عندنا 4 مليون درهم، وديفيدوند عندنا 2 مليون درهم، والريزولتا فيسكال عندنا 2.85 مليون درهم. دونك ديفيدوند ما كيدخلوا لناش فاين في الكوتيزاسيون مينيمال، في الحساب ديال الكوتيزاسيون مينيمال ما كندخلوهاش هاد الديفيدوند. دونك غادي نشوفوا شنو مطلوب منا. بروميير شوز غادي نكالكيليو لي اس دو او تيتر ديال 2019، وبيان سور يقدر يجيك شي سؤال حسب غير لي اس دو ديال 2019. انت خصك تحسب الكوتيزاسيون مينيمال، خصك تحسب لي اس تيوريك باش تقارن بيناتهم وتشوف لي اس تيوريك اين واحده فيهم. بي quel est le montant total des acomptes provisionnels versés au titre ديال 2019. غادي نعرفوا غير لي زاكونت اللي غادي نفيرسيوهم في 2019. دابا حنا قلنا لي زاكونت اللي غادي نفيرسيوهم في 2019، دونك غادي يكون على باز ديال الحساب ديال لي اس دو ديال 2018. دائما فاش يعطيوكم شنو هما لي زاكونت بروفيزيونيل او تيتر ديال واحد لاني كتعتمد على لي اس دو اللي قبل منها وكتقسمها على 4 ولا كضربها 25%، يعني ان كار. C'est régulariser la situation fiscale de la société au titre 2019, préciser le montant d'IS à verser à la clôture de cet exercice et déterminer le montant à verser correspondant aux acomptes provisionnels ديال le titre 2020 en précisant leurs dates respectives. Voilà, هنايا غادي نديرو الريغولاريزاسيون ديال السيتوياسيون فيسكال في 2019. اوسي غادي نحددو لي مونطون اللي غادي نفيرسيوهم في 2020، وديك الشيء غادي يكون ريسبكتيفمون يعني في شهر 3 شهر 6 شهر 9 شهر 12. ensuite عندنا كالكولي لي اس تيوريك، دونك كالكولي لي اس دو ديال 2020. باش نكالكوليو لي اس دو خصنا نحسبوا الكوتيزاسيون مينيمال ولي اس تيوريك ونقارنوها مع الكوتيزاسيون مينيمال، وهذيك هي لي اس دو الكبيره فيهم هي لي اس دو. ensuite عندنا في الكيسيون جوج بي régulariser la situation fiscale de la société au titre 2020. غادي نديرو régularisation et déterminer les montants à verser correspond aux acomptes ديال 2021 précisant les dates respectives. فوالا حنا غادي نبداو ديريكتومون. دونك حنا اول حاجه غادي نحسبوا لي اس دو ديال 2019. باش نحسبوا لي اس دو ديال 2019 خصنا نحددوا لي اس تيوريك، ولي اس تيوريك غادي نحددوها على باز ديال الريزولتا فيسكال. الريزولتا فيسكال عندنا 4 مليون درهم، دونك غادي نقسموها على 0.3 0.37 مليون، كل واحده داخله في ترونش. دونك اللي ما شافش الفيديوهات السابقه دابا انا كنشرح لك على اساس انت راك قريتي الكور وعارف لي ترونش، عارف كيفاش كنقسموا هاد الريزولتا فيسكال.
دونك حنايا كنقسموا الريزولتا فيسكال سولون لي ترونش. اللي مازال ما شافش هذا الفيديو يشوفوا عاد يكمل معنا. دونك فوالا حنا عندنا قلنا كنقسموها سولون دي ترونش. عندنا 300,000 درهم. 300,000 درهم هي 0.3 مليون درهم. دونك مضروبه في 10%، هذا لوطو 10%. ونسويت عندنا 0.7 اللي هي 700,000 درهم مضروبه 17.5%. فوالا 2019 كان عندنا 17.5 و 2020 تبدل. بوغ سولا كنقول لكم دائما حاولوا تشوفوا لي فيديو، حاولوا تشوفوا لي فيديو اللي هما مودرن، يعني ما يكونوش قديمين بزاف وما يكونوش يعني جديدين بزاف، ماشي ضروري يكونوا جديدين بزاف. دونك عندنا اونسويت 3 المليون مضروبه باسكو هنايا 1 مليون 0.7 زائد 0.1 مليون. شحال بقى لنا 4 المليون؟ بقات لنا 3. دونك 3 مضروبه في 31 يعني سوبيريور ا 1 مليون كنضربوها في 31%. دونك فوالا لياس تيوريك 1 مليون فيرغول 825 مليون درهم. الكوتيزاسيون مينيمال قلنا كنحسبوها على باز ديال الشيفر دافير، كنضربوها عندنا او كور ديال 2019 كان عندنا لو طو هو 0.75%. سيل فو بلي هاديه هي مقسوم على 100 ولكن راها كتكون في المية، ما تغلطوش يعني بارفوا ما كينساو هاد المية وكيمشي لك التمرين. دونك حنا حسبناها في المية، هادي 0.75% يعني 0.0075. دونك كوتيزاسيون مينيمال كتساوي هي 0.675 مليون درهم. دونك حنا لا ريغل جينيرال شنو كتقول؟ بلي في الكوتيزاسيون مينيمال كنختاروا الكبيره بين 3000 وداكشي اللي غادي يخرج لنا هنايا. دونك حنا خرجت لنا هادي راه اكبر من 3000 يعني كتجي 675,000 درهم فاش كنضربوها في 1 مليون. حددنا لياس تيوريك، حددنا الكوتيزاسيون مينيمال. دونك فين هي الكبيره فيهم؟ واش الكوتيزاسيون مينيمال هي الكبيره ولا لياس تيوريك هي الكبيره؟ دونك برافو قلتي لياس تيوريك هي الكبيره. فوالا دونك لياس ديال 2019 هي لياس تيوريك اللي هي 1.0825 مليون درهم. بي قالك شنو هما لي مونطون دي زاكون بروفيزيونيل اللي غادي نفيرسيوهم او تيتر ديال 2019. قلت لكم كنحسبوهم على باز ديال العام اللي قبل. دونك كنشدو لياس اللي قبل 2019 اللي هي 0.8 مليون درهم. دونك لي زاكونت المونطون توتال غادي يكون هو 0.8 مليون درهم. دونك فوالا عندنا الريغولاريزاسيون تيتر ديال 2019 لياس ديال 2019 ناقص المونطون دي زاكونت ديال 2019. كومون هادي يعني غادي نديرو الناقص، هادي راها ناقص. دونك لياس ديال 2019 ناقص لياس ديال 2018. لياس ديال 2019 هي هادية اللي غادي نقصو منها لياس ديال 2018. دونك فاش كنقصوها منها كتجينا 0.2825. دونك supérieur à 0 يعني بوزيتيف، يعني غتكون بوزيتيف. Il s'agit d'un reliquat d'IS à verser au trésor avant le 31/3/2020. دونك خصها تصيفط هاد الهدية كاملة، خصها تصيفطها قبل 31 شهر 3 2020 باسكو جاتنا بوزيتيف، باسكو هي زادت ربحت خصها تصيفط هذه هي الاولى. عاد نشوفوا لي زاكونت اللي غادي نفيرسيوهم او تيتر ديال 2020. خصها ضروري تصيفط هاد المونطون اللي خرج لهنايا كتصيفطو كامل باسكو بوزيتيف. كون خرج نيجاتيف غيكون حاجه اخرى غادي نشوفوها، شفناها في ليكزارسيس اللي داز وغادي نشوفوها حتى في هاد ليكزارسيس. دونك فوالا هاد المونطون كنقولوا بلي خصنا نفيرسيوها في 3 افون 31/3. دابا غادي نحدو لي زاكونت بروفيزيونيل. حنا عندنا لياس ديال 2019 كنحسبوه على باز، حنا كنحدو لي زاكونت بروفيزيونيل على باز ديال العام اللي قبل. دونك لياس ديال 2019 اللي هي 1.0825. دونك هنايا ما عندنا حتى شي مشكل، ما عندناش واحد كريدي لياس. دونك خصنا نفيرسيو كلشي، نفيرسيوهم انتيغرالمون سولون لي دات اللي قالوا لنا. يعني خصنا نقسموها على 4، كنشدو هذه كنقسموها على 4 كتجي لنا 0.27062.5 يعني هي 270,000 درهم و625. دونك هذه غتكون في الشهر الاولي في شهر 3. اونسويت غتكون في شهر 6 الميم مونطون، اونسويت في شهر 9 الميم مونطون، اوسي في شهر 12
12 الميم مونطون. بهذه الطريقه كنجاوبوا يعني ماشي كنقولوا يعني ماشي كنديروا كل اكونت بوحده. دونك فاش كيكون عندنا انتيغرالمون كنديروهم في جمله واحده. بوي الكيسيون 2 قالوا لنا حدد فوالا كالكولي لي اس دو ديال 2020. غادي نحددوا الكوتيزاسيون مينيمال وغادي نحددوا لي اس تيوريك. فوالا نضربوا واحد الطله هنايا عندنا لي اس تيوريك غادي نحددوها ابارتيغ هاد الريزولطا فيسكال. دونك غادي نقسموها سولون دي ترونش حيت هي اكثر من 1 مليون درهم. دونك غادي نقسموها سولون دي ترونش. ملي غادي نديروا لا ديكوباسيون غادينا 0.3 مضروبه في 10%. دونك هذا لو طو 10% و 0.7 مضروبه في 20%. فيت اتونسيون هنايا ولات 22%. سي بور سولا كنقول لكم فيت اتونسيون افيك لو طو لي طو. دونك في 2020 كنرجع لنا هاد لو طو دوزيام ترونش رجع لنا 20%. 2019 كان 17.5. فوالا دونك شحال بقات لنا؟ بقات لنا 1 مليون فاصله 85 مضروبه في 31%. هاد 1 مليون كيفاش يعني 0.7 زائد 0.3 هي 1 مليون وزائد هاد 1.85 هي الريزولطا فيسكال ديال 2020. فوالا هي الريزولطا فيسكال ديال 2020. ensuite احنا حددنا لي اس تيوريك. فوالا هادي لي اس تيوريك. دونك دابا غادي نحددوا الكوتيزاسيون مينيمال. فوالا دونك هذا تعليق على هاد على هاد الريزولطا. دونك كوتيزاسيون مينيمال قلنا 80 مليون زائد 4 مليون ضربة 0.5. 2020 تبدلنا حتى الطول ديال الكوتيزاسيون مينيمال ولا لنا 0.5%. في 2019 كان 0.75%. دونك فوالا الكوتيزاسيون مينيمال خرجت لنا هي هادية. دونك اين واحدة اللي كبيرة فيهم s'il vous plaît واش لياس تيوريك ولا الكوتيزاسيون مينيمال؟ برافو قلتي لنا لياس تيوريك هي الكبيره. دونك كنحطوا لياس دو ديال 2020 هي هاديه كتكون ديال لياس تيوريك هي 0.7435. دونك s'il vous plaît واحد النوطه هنايا قلت لكم لي ديفيدوند في الاول لي ديفيدوند روسي ما كيدخلوش في الكوتيزاسيون مينيمال. On continue. Donc وصلنا للكيسيون 2 B. غادي نديرو الريغولاريزاسيون تيتر ديال 2020. دونك كيفاش الريغولاريزاسيون 2020 كنشدو لياس دو ديال 2020 ناقص لياس دو ديال 2019. دونك فوالا حنا شدينا لياس دو ديال 2020 ناقص لي زاكونت بروفيزيونيل 2020 هي لياس دو ديال 2019. فوالا هي مكتوبه بصيغه اخرى هنا. دونك هي لا ميم شوز ناقص لياس دو ديال 2019 كتعطينا 0 ناقص. فوالا كتعطينا ناقص باسكو لياس دو ديال 2020 جات صغر من لياس دو ديال 2019. دونك كتخرج لنا بالموا ناقص 0.339 اللي هي 339 ألف درهم. يعني فاش كنحولوها فاش كنضربوها في 1 مليون فاش كنحولوها 1 مليون هادو هما بالمليون هاد لي شيفر بالمليون. دونك فوالا حنا خرجت لنا دابا كاين واحد الكريدي ديال لياس كنقولوا il s'agit d'un crédit لياس. Il s'agit d'un crédit de l'IS déclaré au titre ديال 1 aucun versement. يعني في 31/3 ما يكون حتى شي versement. pourquoi parce que هنايا كنسالوهم واحد لياس. حنا اللي كنسالوهم واحد لياس يعني حنا ما يمكنناش نمشيو نقولوا لهم رجع لنا. يعني حتى نكونوا غادي نخلصوها وما نصيفطولهمش في واحد الكار حتى نساليو ديك الكريدي اللي عندنا. فوالا دونك احنا عندنا واحد الكريدي لياس اللي ديكلاريناه قبل 31/3/2020. دونك ما يكون حتى شي فيرسمون اللي غادي. دونك ما يكون حتى شي فيرسمون يعني ما غاديش نصيفطوا لهم شي حاجه. هنا كانت عندنا الا لاحظتوا لي زاكونت كانوا بوزيتيف. دونك خصنا نصيفطوا للتريزور في قبل 31/3. دونك هنايا عندنا نيجاتيف فما خصناش نصيفطوا حتى شي حاجه. دونك غادي نشوفوا لي زاكونت بروفيزيونيل او تيتر ديال 2021 كيكونوا على باز ديال 2020. فوالا المونطون دو شاكان. دونك كنشدو لياس دو ديال 2020 حنا كنحسبوا او تيتر ديال 2021 كنشدو لياس دو ديال 2020 كنقسموها على 4 كتعطينا 185 ألف درهم و 185 ألف و 875 درهم. دونك فوالا حنا حددناها. فوالا هادو هما لي زاكونت بروفيزيونيل اللي خصنا نفيرسيوهم. حنا عندنا واحد الكريدي ديال لياس. كريدي لياس شحال قلنا هو هدايا عندنا كريدي لياس. غادي نشوفوا الكريدي لياس واش كثر من هاد الريزولطا. وي كثر من هاد الريزولطا. دونك ما يكون عندنا حتى شي فيرسمون في البروميير اكونت
كنديرو البروميير اكونت المونطون اللي غادي نصيفطوه اللي خصنا نصيفطوه هو 185875 درهم. دونك غادي نزولو هاد غادي امبوتي سيتادير غادي نزولوها من الكريدي ديال لياس. دونك المونطون فيرسي هو زيرو. الغوليكا ديال الكريدي ديال لياس الغوليكا هي شحال غادي يبقى دونك غادي يبقى لنا 153. كنشدو 339 ألف درهم ناقص 185 و 875 درهم كتبقى لنا 153125 درهم. دونك فوالا هادي البروميير اكونت. بروميير اكونت كتكون في 31 3 2021. فوالا دوزيام اكونت. عندنا المونطون اللي خصنا نصيفطوه اللي من الواجب علينا نصيفطوه هو 185875 درهم. دونك حنا عندنا واحد لياس الكريدي ديال لياس اللي باقي هو 153125 درهم. دونك كنقصوا ديك لا فالور من المونطون افيرسي كتبقى لنا هي 33750. دونك امبوتي سيتادير شحال باقي لنا ديال الكريدي ديال لياس هو 155025 درهم. دونك كنشدو 185,875 ناقص 153,000 درهم. دونك هنايا 153,000 درهم 153,125. دونك فاش كنديرو هاد العمليه كتخرج لنا 32,750. دونك المونطون افيرسي هو هذا كنصيفطوه. الغوليكا ديال لياس باقي ولا ما بقاش؟ صافي ما بقاش، حنا بدينا كنصيفطوه. دونك ليكزيرسيس دونك لي زاكونت سويفون اللي هو 3 و 4 يعني اللي غادي يكون عندنا في شهر 6 وشهر اللي غادي يكون عندنا في شهر 9 وشهر 12 غادي نفيرسيوهم انتيغرالمون باسكو ما عندناش واحد الغوليكا ديال الكريدي. دونك اون فيرسي انتيغرالمون سيتادير انتيغرالمون يعني 185,875 غادي نفيرسيوها كامله في شهر 9 وكامله في شهر 12. دونك فوالا سي فو بلي ملي تخرج لكم الريغولاريزاسيون نيجاتيف ملي تخرج لكم هاد الريغولاريزاسيون نيجاتيف خاصكم ديروا واحد الغوليكا ديال لياس، احتفظوا بواحد الغوليكا ديال لياس. فاش كتخرج لنا بوزيتيف فكنخدموا بشكل عادي. خصنا ضروري اول حاجه هي اللي قلت لكم هنايا خرجتنا بوزيتيف فخصكم ضروري يكون واحد الفيرسمون au titre قبل 31/3. دونك جو تاريت ايسي. الفيديو اللي ماجي ان شاء الله غادي ندير لكم ليكزيرسيس الثاني في التي في ا باسكو هو اللي تري امبورطون ليكزيرسيس الثاني. دونك جيسبر كو vous avez compris. ما تنساوش ابوني لايك ولا ديسلايك كومونتير سي نيجاتيف سي بوزيتيف. الله يسهل عليكم.